السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. ايه رأيكم نعمل بسكوت سهل جدا وسريع مقرمش، وعشاق الشاي بلبن هيحبوه جدا جدا. شايفين يا جماعة دي البسكوتة مقرمشة واخدة لون حلو جدا. ان شاء الله الوصفة بتاعتنا هتعجبكم، وهحب اسمع رأيكم الحلو في الكومنتات. ويلا بينا نبتدي الفيديو بتاعنا. بس لو لسه ما حطيتيش اللايك يا ريت تحطيه، ولو لسه ما اشتركتيش في قناتي يا ريت تشرفيني باشتراكك. يلا بينا نبتدي الوصفة بتاعتنا. هنا يا جماعه المكونات بتاعتنا هتكون سهله وبسيطه، ما فيهاش حاجات كتير يعني. معايا كوبايتين ونص من الدقيق، ومعايا 2 بيضه بس حجمهم يكون كبير. لو البيض صغير هتستخدمي 3 بيضات. معايا كوبايه الا ربع زيت على سمنه، تقدري تستخدميهم زيت بس او سمنه بس، او زي ما انا عملت زيت على سمنه. نص كوبايه نشا، كوبايه الا ربع من السكر، معلقه صغيره بيكنج باودر وفانيليا. المج اللي انا مستخدماه يا جماعه المج العادي اللي حضراتكم شايفينه ده، هو اللي انا عايرت بيه كل المكونات بتاعتي. دلوقتي بقى هنبتدي من المكونات الجافه. هنحط البيكنج باودر على الدقيق والنشا، وهنقلبهم كده مع بعض لغايه ما المكونات كلها تمتزج مع بعض كويس. وطبعا في ذره من الملح طبعا بتاعت كل المعجنات والكيكات ما ننساهاش. تمام كده. الخطوه التانية بقى هتكون في الخلاط. والبسكوت ده سهل جدا يا جماعه، صدقوني لو عملتوه مره مش هتبطلوا تعملوه تاني. في الخلاط بقى هنحط البيض على السكر والفانيليا، وهنضربهم كويس جدا لغايه ما اي حبيبات في السكر تختفي. تمام كده. هاكد عليكم لازم تضربوه كويس جدا، ما يكونش في حبيبات من السكر خالص معانا في الخلاط. بمجرد ما حبيبات السكر هتختفي معانا هنحط على طول عليهم الزيت والسمنه. تمام كده. طبعا هنزلهم بالسباتولا لان ده مقدار يا جماعه، فما ينفعش نسيب اي حاجه في الكوبايه عشان المقدار بتاع البسكوت يكون مظبوط معايا في الاخر. تمام كده. انا ضربتهم، شايفين القوام واللون حلو ازاي. دلوقتي بقى هجيب بولة اكبر عشان هعجن فيها، وهحط فيها الدقيق اللي انا حطيت عليه النشا والبيكنج باودر وذرة الملح، وهنزل على طول بالخليط السائل اللي عملناه في الخلاط. وزي ما قلت لكم هننزل بالسباتولا كل حاجه في الخلاط. المواد السائله دي مهمه جدا، ما ينفعش نسيب اي حاجه في الخلاط يا جماعه عشان تديني النتيجه اللي انا عايزاها. هنقلب كده بسباتولا. اول ما العجينه تتقل شويه هنزل اقلب بايدي بقى. البسكوت ما بيتعجنش يا جماعه، يا دوب بنلم الدقيق بس بندخل المكونات في بعض وخلاص. طبعا هنا زي ما شفتوا العجينه كانت يعني مش متماسكه خالص معايا. حطيت معلقه من الدقيق ورجعت حطيت معلقه تانية، يعني فوق الكوبايتين ونص اخد معايا معلقتين من الدقيق. ممكن ما تحتاجيش تحطيهم خالص، ده حسب نوع الدقيق بتاع حضرتك. بصوا العجينه بقى ما شاء الله اتلمت معايا. هنعمل بقى اختبار نعرف العجينه اذا كانت ناجحه ولا لا. هنكورها كويس بايدينا، مهم نكورها كويس عشان نخرج الهواء. وهنعمل كده بصبعنا زي ما عملنا كده حفره. لو اتشققت معانا يبقى العجينه محتاجه سوائل، محتاجه شويه سمنه او زيت. لو ما اتشققتش معايا يبقى كده تمام جدا. هنجيب بقى الصاج بتاعنا او صينيه مش مدهونه اي حاجه خالص. هنبتدي ان احنا نشكل. هناخد كده كور صغيره خالص يا جماعه، ونخلي بالنا عشان العجينه بتفرش او البسكوت بيفرش معانا في الصاج، فما نكبرش القطعه كبير، يعني ما ناخدهاش قطعه كبيره، نخليها صغيره على قد ما نقدر. تمام كده. انا مش هعمل معاكم كميه كلها، انا بس بوريكم ان احنا لازم نسيب فراغات كده كويسه في الصينيه بين كل قطعه والتانيه. تمام. شايفين الكور ازاي متساويه معايا بنفس الشكل كده يا جماعه. هنبتدي بقى ان احنا نبططها، ومش هنبططها قوي لان زي ما قلت لكم بتفرش في الفرن، فاعملي حساب ان هي هتفرش فهترفع برضو شويه، يعني هيكون السمك بتاعها اقل بشويه لما تدخل الفرن وتستوي. شايفين يا جماعه اهو انا بططتها بس سبت فيها سمك شويه، ما خليتهاش رقيقه قوي، يعني خليتها تخينه شويه. وهنعمله كله بنفس الطريقه كده. واسفه جدا بعتذر لكم ان المقطع بتاع التشكيل بتاعي اتحذف،
اسفه جدا، بس انا شكلته بالسكينه يا جماعه، عملت خطوط كده ورجعت عملت عكسها فادتني شكل سامبوكسات. انا اسفه جدا، بعتذر لكم، المقطع ده اتحذف مني. شايفين عملت خطوط بالعرض ورجعت عملت عكسها فادتني النتيجه دي. تقدري تعمليها ببصمه الكحك، هتديكي يعني نتيجة اسهل، بس للي ما عندهمش بصمة الكحك يعملوه بنفس الطريقة دي. دخلته الفرن على درجة حرارة 180، قعد معايا من 25 ل 30 دقيقة، وطبعا كل شوية بتبص عليه. وده شكله بعد ما طلع من الفرن يا جماعة، حلو جدا جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، والبسكوت يا جماعه نتيجته مرضيه جدا جدا، ان شاء الله يعجبكم، واحب اسمع رايكم الحلو في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.